لننسى عاشوراء ما دمت معمرا فمن رزاياها على جوانحي شرر إن أنسى لا أنسى نداء الصبط يومها حين غدا منفردا وقلبه انفطر يدعو بهم يا قوم هل من ناصر فلم يلق بهم إلا كذوبا خان أو غدر أنصاره في تربها قد ألبسوا دما والناصر في يومها ندر فعاد للخيمات يدعو أخته التي تقاسمت أحزانه من بادئ الصغر زينب ما أدراك ما زينب إنها شريكة الحزن مع الحسين في الدهر قال لها يا أخت أوصيك ألا اصبري ومثلك صبورة يا خير من صبر أختاه إني راحل للموت فاجمعي صغاري في خيمة عن داهم الخطر ثم استدار قاصدا معركة الردى واسترسلت غضباته والسيف ما فتر حتى رأوا من عزمه صاعقة إذا حلت بهم بالجيش لا تبقي ولا تذر فافترقوا في حينها من حوله على إشغاله أربع فرقات على الأثر بالسمر والبتر وبالأسهام فرقة وفرقة ببغيها ترميه بالحجر حين أتاه فادح من حجر رقى جبهته فشجها ودمها انفجر فاستلم من ثوبه أطرافها لكي يمسح ذاك الدم كي لا يحجب البصر حرملة من وكره شهد صدره ومن بياض صدره حرملة بهر فأنشب السهم على القوس مسددا فباشر السهم فؤاده على الأثر فاسودت الدنيا على سكانها فمن يبكي على قلب به سهم الردى عبر خارت قواه سيدي واستشعر دما منهمرا من صدره وفي التراب خر قد حاول انتزاعه من صدره فلم يقوى على اقتلاعه سوى من الظهر فاقتلع السهم من الفؤاد لبه والدم من جرحيه في أعقابه انهمر ثم أتى طاغية العراق شمرها وخامس الآل على بوغائها اعتفر وداس بالنعل على الصدر مبالغا في حقده وسيفه يهبر النحر ورفع الرأس على شاهقة القنا وأعولت زينب والتف بها الكدر يا شمس غيبي واغربي لرزئه الذي ما مثله على العباد في الأيام مر حسين يا قيثارة القلوب يا أمل الشعوب يا وتر اللحن الجهادي على الخافقين يا نغمة العبرة والعبرة في حنجرة الثائرين يا نغمة إن عرفت أو عزفت تعصف بالجائرين حسين يا حسين في ودج الحزين ممزوجة في ألم الدروب يا أمل الشعوب كنت ترى طاغية العراق في مجونه صريح من خلفه شريح بفقهه القبيح يلقي له الشعب على أعتابه جريح أكنت تستريح والألم من هوله في الأمة يصيح يا ابن علي نجني يا كاشف الكروب يا أمل الشعوب قلبتها في وجهه محمرة بدمك الغزير تكبر تفجر تسطر تقرر المصير يا أيها الضمير في الوطن الكبير يا سيدي في حبك أجن أم أطير أهيم أم أذوب يا أمل الشعوب دبجتها بكفك يا سيدي ملحمة الوجود باسمك تزعزع الإجحاف والجحود بدمك تزين الوجود يا أيها الوقود في المهج يكسر القيود لما يزل
عاشورك منتفض غضوب يا أمل الشعوب.